الباحثين عن الجودة. طيرة نهاية رقمها 762، ألمانية 2017، من حمام البطل الألماني أورليتش وابن إنجل. هاي الطيرة بطلة بجنحة، محققة المركز السادس بمسافة 207 كيلو على 3516 طير، وعدها 11 مركز بالعشرة الأوائل بال 2016. أبو هاي الطيرة البطل 413 متسابق بجنحة، محقق الأول آيز فيجن على النادي وعلى مقاطعته في ألمانيا. أم هاي الطيرة 417 بطلة بجنحة 3 سنوات متتالية، متسابقة بجنحة بال 2015، 16، 17. طيرة بطلة وبت أبطال، وأبوها صورته بالمنشور وبالخير عليه أخذه. طبعا طيرة جسم وخشانية فول، باعوها، صلوات على محمد. كلش كلش حلوة هاي الطيرة وبطلة بجنحها، موفق إن شاء الله لياخذها.